غرباء و مساکین کی مدد کرنے کا عجیب طریقہ۔ دیکھیے اس ویڈیو میں ایک چھوٹے سے بچے نے کیسے عقل ٹھکانے لگائی۔ غرباء و مساکین کی مدد کرنے کا عجیب طریقہ دیکھیے اس ویڈیو میں ایک چھوٹے سے بچے نے کیسے عقل ٹھکانے لگائی۔ يا ولد تعال انت ايش عم تسوي هون؟ عم ببيع مي ومحارم واكلات. انت عم تبيع مي ومحارم؟ انا ببيع مشان اعيش واكل واشرب. خذ هي لكان عيش فيها. في نصراتك. لا اسمع عمو وخلي كل العالم تسمع. أنا سوري ابن سورية، أنا ابن العز والكرم، أجدادي وآبائي كلهم سوريين، عشنا بكرامة ما منموت إلا بكرامة، بس الحرب خانتنا ومع ذلك أهلنا علمونا ما ننزل إلا لربنا، والحمد لله نحن بصحة وعافية. لعلمك نحن نشتغل بالحجر والتراب حتى نعيش وناكل ونشرب. وانت وغيرك لما بدك تتصدق على فقير لازم تتصدق بكل أدب واحترام، ما تخليه يحس بالإهانة والذل، لأنه نحن كلنا فقراء إلى الله تعالى، والله هو الغني الحميد. والدليل في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس أنتم فقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يدخل فقراء أمتي الجنة قبل أغنيائهم ب500 عام. والله يا عمو مو قصدي هيك، بس قصدي ليه ابوك ما بيشتغل؟ وين امك؟ وين اخواتك؟ ليش تاركينك هيك لحالك؟ ماتوا كلهم بالحرب بسوريا.
الیکٹریشین اینڈ پلمبرنگ۔ اگر آپ کو اپنے گھر کا تسلی بخش کام الیکٹریشین ہو یا پلمبرنگ کروانا ہو تو ابھی ہمارے ساتھ رابطہ کیجیے 923348531136۔